الشخير بيحصل ليه؟ الناس اللي عندهم شخير بتحصل ليه؟ اسباب الشخير طبعا كتيره قوي، اهمها السمنه، زياده الوزن. يعني كل السمان تقريبا كلهم بيشخروا اثناء طبعا النوم. السمنه هي عباره عن دهون مترسبه في الرقبه وفي جدار البلعوم وفي كل حته في الجسم بترسب دهون، فبتخلي الممر الهواء ده ضيق. مش بس ضيق، ده كمان تقيل من كتر النسيج الرخو اللي فيه. دي السمنه. وهنقول برضو ميكانيكيه الشخير ايه دلوقتي. اسباب انفيه زي لحميات الانف، تضخم غضاريف الانف، احتقانات الانف، لحميه الاطفال اللي بتيجي في الاطفال، كل اي تورمات تحصل في الانف دي كلها بتخلي ممر الهواء ضيق، وبتحدث ما يسمى بالضغط السلبي في هذا المكان. لما يحصل ضغط سلبي ليه دور برضو في الشخير، هنشرحه برضو مع شرح الشخير نفسه. دي اسباب انفيه. في اسباب حلقيه، طبعا في اسباب حلقيه. الجزء اللين ده او اللي مش مدعوم بجدار صلب ده طبعا رخو، ساعات يتدلى، ساعات يكون النسيج ده مترهل في بعض الناس، اما نتيجه للسمنه او بعض الناس يترهل بدون ما يكون عنده سمنه. لما يترهل هذا النسيج الهواء بيعدي عليه، بيخبط فيه الهواء وهو مترهل فيحدث صوت. الصوت بيبقى من هنا، من المنطقه دي، وده اللي بيسمى الشخير برضه. وهو ده الشخير. ما هو ده الشخير في المنطقه دي بالتحديد. طب الاسباب الانفيه تعمل ايه؟ الاسباب الانفيه بتحدث ضغط سلبي في المكان ده. الضغط السلبي ده بيولد الضغط السلبي ده في البلعوم الفمي اللي هو اللي احنا اتكلمنا عنه، اللي مش مدعوم بجدار صلب فيتهز، وهو اوريدي ممكن يبقى ضيق اصلا. فمرور الهواء فيه ممر ضيق وفي نفس الوقت مترهل مش هيعمل غير صوت. هذا الصوت هو الشخير. ده اهم اسباب الشخير. وقلنا الاهم والاهم انه الجدار البلعوم الفمي ده رخو ومش مدعوم بجدار صلب فيتهز اثناء مرور الهواء عليه فيحصل الشخير. دي الاسباب سواء انفيه او حلقيه او الحلق او البلعوم الفمي. البلعوم الفمي برضو للناس عشان تعرف ده ممر هواء وممر طعام في نفس الوقت، مشترك، هو ممر مشترك ما بين الاكل وما بين التنفس. طب لما بيحصل احتقان يا دكتور ويحصل مثلا زي نزلات برد وكده، في ناس تيجي تقول لك الطفل، ونبتديها بالطفل الصغير بيزيد موضوع الشخير معاه في وقت الاحتقان. يا ترى دوت بسبب فعلا الاحتقان بيزود الشخير؟ ويا ترى ده بقى اما يخف من الاحتقان خلاص موضوع الشخير هيروح منه، ولا لا ممكن يكون اثر واثر فعلا على البلعوم واثر على الكلام ده كله وساب له اثر؟ إذا كان الشخير نتيجة للاحتقان، وده تفسيره منطقي جدا. احنا قلنا ممر الهواء هو ممر معروف بفتحته. لما يحصل احتقان، هو احتقان ايه؟ يعني ايه احتقان بالنسبة للناس؟ يعني سريان الدم في المكان ده بيزيد فيورمه. ده مؤقت أثناء الالتهابات، ده بيبقى مؤقت. الاحتقان ده أو التورم ده، الانتفاخ ده نتيجة للالتهاب اللي حاصل فيه. فالتورم ده مؤقت. التورم طبيعي هيضيق ممر الهواء. احتقان في كل الممرات الهوائيه العليا اللي احنا قلنا عليها سواء الانف او الحلق. لما تورم المكان ده هيضيق الممر فيحصل الشخير. لما احنا بننفخ في ماسوره ضيقه غير لما بننفخ في ماسوره واسعه. لما ننفخ في ماسوره واسعه ما بنعملش صوت او صوت الهواء بس. لكن لو ماسوره ضيقه زي الناي مثلا، دي من الالات اللي بتصدر صوت نتيجه لانها ماسوره ضيقه. بالظبط. نفس الحكايه بتحصل نتيجه للاحتقان. الاحتقان ده بيورم النسيج الممر الهواء فيقفل جزئيا، فبيخلي الهواء اللي داخل يعمل زي صوت، يعمل صوت بالظبط كده. يجي بقى يعدي على ممر رخو يعمل الشخير، لان الممر الرخو لين واتهز. اتهز مش مجرد بقى صوت، لا ده صوت فيه رجرجه، لان التيار الهواء في المكان ده ما بيبقاش ناعم، بيخبط في الجدار اللين ده ويحصل الشخير. ده بالنسبه للاحتقان اللي حضرتك سالت عليه. وبالذات احتقان الحنجره والكلام ده كله، كل ممر الهواء، كل ممر الهواء بيبقى له تاثير. تمام. كل ممرات الهواء مبطنه بغشاء مخاطي. الغشاء المخاطي ده برضه لما بيورم نتيجه لحضرتك زي ما اثرتي وقلت الاحتقان ده هيخليه ضيق. ما احنا قلنا احتقان يعني تورم، ممد الدم بتاعه زاد قوي عشان الالتهاب اللي فيه فقلل
ممر الهواء خنقه نسبيا، فحصل كده بقى التنفس بصوت وبشخير. اتفضلي. طب دكتور جرجس، عايزه ارجع تاني لان هو لما برضو ما بيوسع ممر الهواء برضو بيحصل الشخير. لا، يبقى هو عنده سبب تاني اثناء نزلات البرد، اثناء التهابات الانف والجيوب الانفيه، اثناء الحساسيه، نوبات الحساسيه، كل دي وقتيه. اذا استمر الشخير في عدم وجود امراض في الجهاز العلوي التنفسي للممرات الهوائيه دي، استمر الشخير، لا ابحث عن سبب اخر غير النزله اللي خدها او الالتهاب الحاد اللي خده. في سبب تاني ضروري، لو هو بقى بيشخر طول السنه او على طول، ابحث ممر الهواء ده فيه ايه. في اختبارات كتيره بنعملها، بنعرف فين الانسداد، فين السدد الانفي اللي حاصل، او فين السدد اللي في ممر الهواء بشكل عام، يعني اذا كان بالعوم انفي او فمي او الانف نفسها. ده بيقول لنا فين المكان، ونقدر نوصل للسبب بمنتهى البساطه، ويتم التعامل مع السبب حسب ايه هو. ما دام عرفنا السبب يبقى هنعرف نتعامل معاه. التعامل معاه يا دكتور ممكن في ناس فعلا اللي تيجي تقول لك لا انا جوزي عايز يطلقني بسبب ان انا بشخر حقيقي، وليه مشاكل اجتماعيه طبعا كتير قوي. بالظبط. وما بيعرفش ينام مني بسبب ان هو وفي ناس بتنفصل بالفعل وما بيعرفوش يتعايشوا، توصل للانفصال والطلاق. طبعا مشكله اجتماعيه، يعني هو جزء من حياته اللي هو انه بيعيشه مش كويس، سواء الزوج او الزوجه، يعني مش عايشه صح، هو عايز يرتاح اثناء نوم، هو مش عايشه صح. هو الفكره مش اللي بينزعج الطرف الاخر من الصوت، مش الطرف الاخر بس، هو طبعا بينزعج وبيدور على مكان تاني ينام فيه، او يدور على حياه تانيه خالص زي ما بيحصل يعني من الانفصالات والطلاق. انما مش بس البارتنر او مش بس الرفيق السرير هو اللي بيبحث عن مكان تاني، او هو اللي بينزعج. المريض نفسه في مرحله من المراحل مش بس بيحصل الشخير، يحصل توقف في النفس اثناء النوم. توقف تام للنفس بس لمده ثواني، يعني 10 ثواني كده يتوقف النفس تماما، وبعد كده يبدا يصحى ليه؟ هو اللي بيحصل اثناء الشخير انه تبادل الغازات ما بيبقاش بذات المثاليه، يعني ما بيبقاش مثالي اني اطلع ثاني اكسيد الكربون بشكل حلو واخد الاكسجين بقدر كافي، وبالتالي انسجه جسمي تشتغل بشكل كويس. لا، ما بيحصلش كده. بيحصل ايه بقى؟ مع دي الممرات الهوائيه تبادل الغازات ما بيبقاش بالصوره دي، ما بيبقاش بالصوره المثلى زي ما واحد ما عندوش مشاكل. اللي بيحصل في ضيق ممرات الهواء بيرتفع غاز ثاني اكسيد الكربون في الدم ويقل الاكسجين. دي لها تبعيات منتهى الخطوره. زياده ثاني اكسيد الكربون، انا هتكلم الاول عن دوره التنفس ايه اللي بيحصل فيها. لما يزيد ثاني اكسيد الكربون بيحصل ايه؟ انه الغاز ده بيسبح في الدوره الدمويه، بيروح لمراكز التنفس اللي موجوده في المخ ينبهها. زاد، يعني عندها هي انفعال لزياده ثاني اكسيد الكربون فتتنبه فتشغل النفس. فيحصل المريض يقوم مفزوع، او درجه اليقظه بتاعته تزيد شويه فياخد نفسه. لما ياخد نفسه زي ما قلت لحضرتك في بدايه اللقاء ان العضله، في عضله في البلعوم الفمي تعمل اثناء النهار بقوه جدا، وعندها القابليه توسع البلعوم الفمي ده، تخليه الفتحه بتاعته تمتد، يعني توسع بالظبط. فمفيش حد بيشخر بالنهار ليه؟ عشان العضله دي شغاله، والهواء ممرات الهواء طبيعيه. اثناء النوم بقى العضله اللي كانت شغاله بالنهار لا تعمل اثناء النوم، او تعمل بقدر قليل جدا. فالنسيج الرخو ده الغير مدعوم، زي ما قلنا غير مدعوم بهيكل صلب، هينهار لانها مش شغاله، هي اللي كانت بتحافظ على وسعه. فينهار هذا البلعوم الفمي الى حد انه يقفل خالص. لما يقفل خالص زي ما قلنا ثاني اكسيد الكربون بيعلى، ينبه مراكز التنفس اللي موجوده في المخ، لما تنتبه ليها تنبه الجهاز التنفسي كله انه يشتغل، فيصحى المريض يلقف نفسه تاني، فيوطى ثاني اكسيد الكربون ويعلى الاكسجين. لما يوطى ثاني اكسيد الكربون وفي فتره اليقظه البسيطه اللي حصلت، اما انه قام مفزوع او درجه اليقظه عليت نسبيا، العضله اشتغلت. العضله دي لما اشتغلت وسعت البلعوم الفمي، فممر الهواء اصبح كويس، فهيبطل يشخر في الفتره الزمنيه اللي حصل فيها ان العضله اشتغلت سنه يقظه، فوسع البلعوم الفمي، فالهواء راح جاي بشكل او تدفق بشكل مثالي كويس يعني.